من العلامات المراة الصالحة، ديال المراة اللي معاها البركة، ديال المراة اللي العتبة ديالها عتبة مسخرة، ان زوجها اذا نظر اليها تدخل السرور الى قلبه، التي تسره اذا نظر. فاش كيشوف فيك ذاك الراجل كيفرح. الا شاف الهيئة ديالك والخلقه ديالك كيفرح، كيلقاك في الدار مقاده، لابسه مزيان، كتسني راجلك. ولا دخل الدار وشاف الفعايل ديالك تيفرح. فالسرور هنا سببه امران: السبب الظاهري، المراة مقاده تبارك الله، مصوبه، لابسه الحوايج تاع نقيين، دايرة الكحل ديالها، دايرة المسائل ديالها، مشط شعرها، تقاد حالتها، دايرة الريحة نقية، مبخره البيت، مقاده الفراش، مصوبه. كيدخل الراجل كتستقبلو برومانسيه، كتستقبلو بمحبة، بموده، كتعيش معاه الحياة اللي بغى الله، تتعيش معاه الحب في الحلال. تسره اذا نظر. دخل الراجل لقاك كتصلي، شاف فيك لقاك ساجدة، كتدعي معاه، كتدعي مع ولادو، كتدعي مع امو، كتدعي مع راسك، غادي يفرح. الحمد لله بعدا عندنا مراة تصلي. دخل للدار لقاك كتقري القران، قربتي تختمي القران، الختمة الاولى، الثانية، الثالثة، كيفرح. دخل للدار لقى الدار مقاده، مرتبه، الماكلة طيبة، تيفرح. التي تسره اذا نظر. اما المراة اللي ما خصش الانسان يعني يتمنى بحالها، التي تسوءه اذا نظر والعياذ بالله. كيدخل الراجل للدار كيلقى المراة مجرتله، المراة معفونه، ما تتنقيش حالتها، ما تتوضا، ما تتغتسل، ما كتحلق العانة ديالها، ما كتحلق الابط، ما كتنتفش الابط ديالها، ما مهلياش في راسها، دارها مجرتله، الماعن موسخين، الصداع، كلامها خايب، الشوفه ديالها خايبة. ها هي خارجه عند شي سحاره، هي داخله الالدون، هي كترتق الكارطه في شي بلاصة، ها القرعات هنا، ها المشاكل، مضاربة مع امها، مضاربة مع الجيران. نطلبوا الله السلامة والعافية. التي تسره اذا نظر. فاحرصي، احرصي يا امه الله ان تدخلي السرور على قلب زوجك. فاحب الاعمال الى الله سرور تدخله على قلب مسلم. فرحي راجلك، فرحيه بفعيلك، فرحيه بكلامك، فرحيه باخلاقك، فرحيه بالصبر ديالك، فرحيه بالتواضع ديالك. كوني له اما يكون لك عبد. ما تكبرش على راجلك، ما تشديش معاه الزكير، ما نولفوش الكلام الخايب في الدار، ما نولفوش السبان، ما نولفوش الردان ديال الهضرة. حنا مسلمين، حنا مؤمنين، هناك شرع يحكمنا ويضبطنا. التي تسره اذا نظر وتطيعه اذا امر. فاش كيطلب منك راجلك شي حاجة، بسم الله، حاجة قاده عليها نديرها، ما صعيباش عليا، ماشي حرام وبغاها راجلي نديرها، طاعة لله. فالصالحات قانتات. الله هو اللي قال لك سمعي لراجلك كما كتسمعي لباك. راه كاينه مسخوط الوالدين، كاينه مسخوط الراجل ديالها، تيقول لها الراجل ما ديريش هادي، عاد هي كديرها. اللي في جهدك جريه، الا سميتك راجل طلقني، والله تنوريك اش كيسوا العيالات، الله تندير لك والله تنفعل لك. ما بقاش هذه مراة، هذا ولا عدو، ما بقاتش هذه دار، ما بقاش هذا سكن، ما بقاش هذا مسكن، هذا ولا خراب. باش غنوليو كنضربوا بعضياتنا، المراة كتشرق والراجل كيغرب، ما بقاتش هذه حياة زوجيه. تطيعه اذا امر. اطيعي زوجك في طاعة الله. طلب منك شي حاجة ديريها، قال لك ما تخرجيش لهاد البلاصة ما تمشيش، هاد الناس ما يدخلوش للدار تاعي ما يدخلوش، بغيتك تقادي هاد المسالة قاديها، غادي نحاولوا نبدلوا هاد الدار، غنرحلوا، الله يسخر. ساعفي مع الراجل ديالك. المراة المؤمنة كتحافظ على راجلها، كتعاون معاه. المراة الصالحة هي اللي كتقدر ذاك الراجل يعني توصل للغرض ديالها منه بالخاطر، بالرفق. السحر الحلال تسحري ليه بالاخلاق ديالك. تيقولوا الناس هذه ما عادش دارت ليه، راه ما دارت ليه والو، ولكن مرته هذيك تيبغيها، كتعرف عندها السوارد باش تتعامل معاه، بلا عنف، بلا سبان، بلا سحور. ذاك الراجل كسباتو بالاخلاق ديالها. تطيعه اذا امر ولا تخالفه فيما يكره في نفسها وماله. هاد المراة هذه ما يمكنش يعني تخون الراجل ديالها. ولا تخالفه فيما يكره، المقصود بها العرض ديالو. لا يمكن يعني ان تزني، لا يمكن ان تخونه في عرضها ولو قطع راسها. هادو هما العيالات الحادقات. هذه هي المراة الحرة. مشي عند شي مول الحانوت كيبغي يتبسل عليه كتسد عليه، الله يعاونك، لا انت ولا البيع الشرا ديالك، كتسد الباب. البلايص اللي فيهم الشبهات ما نمشيش ليهم. غادية لشي بلاصة كتعلم راجلها فين غادية، ماشي انا غادي عند امي وانت غادي عند صاحبتك، تيدير التليفون لامك كاينه فلانه ما كايناش. ها المشاكل كيدخل الشك. الصدق مهم في الحياة الزوجية. وحتى انت الراجل فاش كطلب منك شي مرتك شي حاجة ساعف معاها، ما تخليهاش تكذب عليك، ما تخليهاش تسرق ليك. طلبت منك شي حاجة قليله اعطيها. كاين بعض الرجال حتى هما الفلاس المبين. ولا تخالفه في نفسها. المراة ساترة العرض ديالها، لابسه الحجاب ديالها، لا تخرج متبرجة، لا تخرج الى اماكن الشبهات، لا تخاطب الرجال الا عند الحاجة، واذا خاطبتهم تخاطبهم يعني بالقول الخشن، تطبيقا لقول الله عز وجل فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. وفي ماله كذلك رزقه، الفلوس ديالو. يعني المراة الا خلى الراجل شي حاجة كيلقاها بلاصتها، يعني عطاها شي فلوس كتقتصد عليهم، عطاها شي امانه كتحافظ عليها. ماشي بحال بعض النساء والعياذ بالله كتلقاهم يعني مضيعات لشرفهن ولعرضهن ولاموال ازواج. شحال من وحده خرجت على راجلها، كثرت الكريديات، كثرت القرعات، كثرت المشاكل، شد الكريدي بغينا الطوموبيل، الكريدي بغينا الدار، الكريدي، غرقات الراجل. المرأة الصالحة تنظر إلى الأمور بميزان الشرع، ماشي العبرة هو نكثروا، لا، العبرة هو تكون الأمور فيها البساطة وتكون القناعة. إذن هذه بعض مواصفات المرأة الصالحة. المرأة التي تسر زوجها، كتفرح الراجل ديالها فاش كيشوف فيها، إذا أعطاها شي أوامر في شرع الله في حدود الله كتطبقهم، ماشي كيقول لها دير الحجاب تاعك كتقول لها ما مقتنعاش. كيفاش ما مقتنعاش؟ الحجاب راه ماشي فيه، صلي ماشي شغلك، صلي غير انت، دخل الجنة وسدها. هذا راه ماشي كلام، حنا ما اتفقناش على هادشي النهار الاول، حنا تزوجنا على سنة الله ورسوله، والصلاة راه من اركان الدين. انت راه امت ولادي، واش انا غادي نولد مع واحد المراة ما كتصلي، ما كتغتسل، ما عارفه الغسل، ما عارفه الطهارة، ما راه ما يمكنش. راه هذه الارض، هذه الارض اللي غادي يخرج منها هذه الزريعه. المراة اللي ما كتصليش راه مشكلة، راه مصيبة، لا تستحق ان تكون زوجه. تاركه الصلاة لا تستحق ان تكون زوجه صالحه، بعيدة على هذا الوصف.